السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير من اسكندرية. الخميس 22/5/2025. للمرة التانية يا جماعة خلال 10 أيام أو أسبوع. كلنا فاكرين يوم 14/5 زلزال ضرب اليونان، وكلنا قمنا كده الساعة 2 بالليل. حسينا بالهزة اللي حصلت، والناس كلها خافت واتفزعت كده وكانت الدنيا مبهدله. يوم 14/5. النهارده 22/5، يعني ايه بالظبط كده 8 ايام او 7 ايام. ان الزلزال النهارده حصل الساعه 6:03 تقريبا الصبح. كان برضو في كريت بنفس الدرجه 6:24 مقياس ريختر. كان خط عرض 35 وطول 25 وعمقه 68 متر تحت الأرض. استمر الزلزال حوالي 15 ثانية. الحمد لله ما فيش خسائر في الأرواح ولا في العمارات ولا في البنية التحتية، الحمد لله. بس كده الموضوع شكله مش تمام، يعني زلزالين في خلال 7-8 أيام فوق الستة برضو دوت. ربنا يستر علينا بقى كلنا. وكانت برضو اليونان محذرة من تسونامي في البحر المتوسط. الحمد لله ما حصلش المرة الأولى، ما اعرفش بقى المرة التانية هيحصل ايه. ربنا يستر علينا يا رب. في هزات جامدة النهارده في العالم كله. سمعت انا كذا زلزال في كذا مكان في العالم من 7 لحد 4، خصوصا الحتة بتاع شرق آسيا ديت. زلازل جامدة جدا النهارده يا جماعة في كل أنحاء العالم. الكرة الأرضية كده إيه عمالة تتهز. ربنا يستر يا رب. ادعوا بقى يا جماعة دعاء الزلازل. ربنا يستر علينا يا رب كلنا يا رب. إن شاء الله يا جماعة محدش إيه لو حصل أي حاجة، أهم حاجة محدش يجري كده وإيه ونتلخبط ونبهدل بعض. يعني ان شاء الله كده نحاول ننزل فيديو على نعمل ايه اثناء الزلازل او حصل زلزال. ان شاء الله مش هيحصل حاجه يعني، بس برضو احترازيا كده وحاجه كده للعلم فقط. يعني ان شاء الله ما نحتاجهاش يعني. شكرا يا جماعه، رب دايما بخير وسعاده كده اهوت. وان شاء الله ما فيش حاجه تحصل في اسكندريه ولا في الوطن العربي كله. شكرا يا جماعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.